صباح الخير عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كدايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. الحمد لله. المهم دابا اليوم، المهم تلفت. المهم اليوم عندي visite، وال visite شديتها في هذا ال pays، في هذا السبيطار، واخا ما عمري جيت ليه، اول مره. ما لقيتش ال visite اللي بغا ندير انا في هذا الوقت هذا، خاصني نديرها في شهر 10. ما لقيتهاش حتى شي سبيطار من اللي حدايا، حتى سبيطار من اللي حدايا ما كاينه، يعني كاينه غير في هذا السبيطار. شدت لي صاحبتي، قالت لي راه لقيتو لك ولكن راه بعيد شويه. قلت لها ماشي مشكل، المهم هو انني نديرها. السبيطار كاين في جهة الجبل، يعني كاين فين كاين lago. دابا ملي جيت شوفوا المنظر غير زوين، باقي ما مشيتش للسبيطار. المهم بونطاميت، اصلا جيت شوية بكري، قلت على نتلف ويلا نقلب على ال parking، فين parking الطوموبيل وهادي كتخليني نمشي بكري. rendez-vous راه عندي غير 10 5 دقائق، ودابا يلاه 9، 9:10. المهم قلت حيد خليني نجي، المهم نشوف بعدا المنظر شوية في ال lago، والجو بارد شويه، بارد. المهم لبست كانت سخونة شويه، كان هكا كاين البرد ما شاء الله. المهم اللي يجي السبيطار ويتمنظر في نفس الوقت. المهم الغمة يحيدها. عرفتي ملي درتو بان ليا ال lago مقاد مع السبيطار، ها السبيطار شفتو، باقا ما مشيتش ليه. قلت خليني ندور شوية وعاد نمشي للسبيطار، اصلا باقي الوقت. ها السبيطار، parkeggio الطوموبيل لهيه، كاين لقيت parkeggio. هذا السبيطار وهنايا هذا ال lago. الله بارد، برودة. لا شتي، قلت لي جا السبيطار واخا يكون قلبو عامر يريح لك هنا، يبقى يبكي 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 تا يتفش بخاطرو ويمشي يقضي شغله، يمشي يقضي شغله. الله والله سعدات لي ساكنة هكايا حدا الماء. انا بعيد عليا دابا راه شي ساعة تقريبا تاع الطريق. هو بحال حتى شكل الطريق اللي كنضرب مني كنمشي لبريشيا على حساب التشيفيلي. هنا زايدة شويه، زايدة شوية مع الجبال. ها الجبال شفتو، جيت في نفس الطريق اصلا اللي كنمشي عند خويا. خويا تفوتي هادشي تاع الجبال وتفوتي ال lago كامل، كدوزي من وسط الغيران عندك توصل عند خويا، بعيد شويه. شفتو تنمنظركم معايا، انا عجبني الحال، غزال ياك. المهم واش عجبني غير انا ولا؟ ودايرين هنايا جردة، الكراسة ليها resto. سبحان الله العظيم، ما عرفتش بصح نيت كتحس بشي احساس زوين. بقات فيك جيتي معايا بنتي، يقول لي جاية للسبيطار ولا جاية تمنظري. دابا خاصنا ندخل للسبيطار ونقلب على البلاصة ديال l'ostetrica فين كاينه حتى هي. السبيطار ملي ما كتكوني ما عمرك جاية ليه كتبقاي تسولي وتبقاي تقلبي، ماشي بحال البلاصة كتكوني عارفه صافي كتلحقي كتحضري راسك كتزيدي حتى كتوصلي البلاصة فين غادية. ملي كتكوني شي بلاصة ما عمرك ماشية ليها، ما عارفاش هادي عارفاش هادي، كتبقاي خاصك تقولي نمشي بكري ونقلب باش هكايا نقلب بخاطري ونقلب. صافي برد عليهم الحال مغطينهم الله. والجو فيه الضبابه، ما عرفتش كيبان لكم الضبابه، شفتوا الضبابه، الجو مضبب ومغمغم وبارد. المهم نمشي نشوف. المهم واخا. واخا حتى راني جيت شوية بكري، ولكن معليش، نمشي نشوف البلاصة اللي غندير فيها، فين نتسنى تنقضي الغرض. المهم هانتوما معايا. المهم دابا درت شي stazione. المهم نخرج من الباب، ندخل من الباب، السبيطار في شكل كل كاع مقاد مع الطاقو، واش يكون في شكل. المهم قالت لك طلعي في الدروج، سيرو ال piano due، piano 2. حنا غنشوف واش هاد السانسور خدام. ولا نطلع في الدروج. صافي. الأحسن الواحد يطلع l'andamento يمشي بكري، والله مشي الله في الاخر يجي مع الوقت قد قد. طلع في الدروج. بسم الله. سخفت. المهم طلعت في الدروج. المهم الحمد لله انا لقيتو ecografia ostetrica، ولكن ما عرفتش الباب واش محلول. هذا كاين الباب. دابا فين غنمشي؟ ما عرفتش، نسول شي واحد. لا الله. المهم نجلس نتسارح. قال لي راه هنايا، غير جلسي كنعيطو عليك. انتي باقي قايسني البرد، ما باش يحيد مني. الحمد لله على كل حال. دابا السخانه شدتني السخانه، دابا واش غيطرطق بالسخانه وضرني راسي شويه، واخا راني ناضت بكري وفطرت في الدار، فطرت وخرجت. ما مني كنخرج بلا فطور كتجيني تقفقيفه تاع الجوع، ما كنواش ناكل السكر بزاف، شي حاجة حلوة ولا. المهم الحمد لله على كل حال. المهم راه كنتسارح اصلا، سخفت، طلعت في الدروج، طلعت في الدروج سخفت، نتسارح حتى هكذا ولقى بخواطرهم. حتى انا بخاطري لحقت البلاصة اللي بغيت انا بخاطري. الله السلام عليكم. المهم مازال ما كملتش. داروا لي ال visita، ولكن عارف ال visita كتبقى تعبر تعبر، ها اليد، ها اليد اليمنى، ها اليد اليسرى، ها الرجل هذه، الرجل هذه، شافت كل شيء. كاين دابا قالت لي هبطي في الدروج حتى لتحت، كاينين الماكينات، ناخذ شي حاجة حلوة ناكلها، عاد نعاود نطلع عاوتاني، عاد تكمل ليا ال ecografia باش قالت لي باش نشوف الكولاكوري ديال واش مزيان. هنايا طلعت، هنا طلعت، كاين فين كاينين الماكينات. انا نقلب على الماكينات تاع القهوة وتاع الحلوى وداكشي باش ناخذ شي حاجة. انا نعاود نطلع. وقلتي هبطي حتى لتحت راهم كاينين. انا نشوف. المهم غادي نقلب على الماكينات باش ناكل شي حاجة حلوة، نعاود نطلع. حتى انا ما لقيتش غادي نمشي للطوموبيلتي، عندي فيها بسكوت حلو، لكن قلت ناخذ شي حاجة من هنايا زعما لما نبقى غادية تل. المهم قلبت عليهم لقيتهم كاينين في 0 0. ناخذ شي حاجة حلوة. نشوفها. السلام عليكم. المهم نقصر لكم مع السلام عليكم. المهم ساليت دابا ال visita الحمد لله، كليت البسكوت وشربت مية وبقيت كندور ندور، طلعت في الدروج. ومع ذلك بقيت ثاني تمشي وتجي في ال couloir ات تحركي. عاد عقب دخلتني. المهم عاد تململ، وكنت نفكر خاصني ناكل شي حاجة حلوة قبل ما ندخل، ولكن واه نسيت. صافي، جيت فاطره من الدار وانا ننسى. المهم الا كانت شي بنت ما قربت دير هاد ال visite ولا اي échographie، ما عندهاش السكر، تاكل الحلاوه، عاد تقرب للسبيطار وتاكل الحلاوة هكايا باش الجنين يتحرك. المهم وعرفت بنت ولا ولد، اش بان لكم؟ نشري ال rose ولا نشري الشيبي؟ المهم الحمد لله ال visite دازت مزيان وكلشي بخير على خير. ودابا باقي ليا الوقت شويه، انا غادي نمشي نريح لهي واحد شويه. كاين الكراسة مقادين مع اللاكو، غادي نريح واحد شوية تما، نتنفس ونتصنت لعظامي. اللي تصنت لعظامك ضارينك. ايلي. المهم نمشي نجلس شويه، عاد نمشي لداري ان شاء الله. الله حتى البرد بارد. الحمد لله ال visite دازت مزيان وكل شيء هو هذا، كلشي مزيان. وكتعاطلي فيها، يعني بغات تمشي ديري هاد ال visite، غير سيري ونعسي، نعسي عندهم، غير عري كرشك ونعسي. كيبقاو يعبروا هاد اليد اليمنى يعبروها ويعبروا اليد اليسرى ويعبروا الرجلين والمعده هو المخ والراس كلشي كلشي كلشي، تيعبروا الجنين كامل كامل كامل، كلشي كلشي. يعني كدير فوق هاد 15 دقيقة، يعني عري كرشك ونساي راسك حتى تقول لك ساليت. الله نجلس غير هنايا. يا بسم الله. الله، شفتو المنظر شحال زوين. شوف السبيطار، ها السبيطار، ها الماء لاصق مع الماء، زوين. قولوا لي واش عجبكم ولا ما عجبكمش في الكومنتات. الله كانت معايا بنتي ما نمشي كاع دابا، نبقى انا وياها حتى تنعيا ونتغداو نجلس حتى تنشبع، كلشي ندور هادشي على رجليا. ولكن مسكينه ما جاتش معايا. زوين هاد الجهة هادي. هنا دابا فين جالسة، هنا كاين resto، هنايا كاين بار، يعني واحد حتى لو بغا يفطر كان مفاطرش ولا. المهم بلاصة زوينة الصراحة، زوينة. ريحت شوية ونط ما هنيت. شي مني تخلي شي حد معلقك في الدار انت صغيرة صافي. ها ال resto اللاكو. كاينه ريحه الحوت، كاين شي سوق، وليتي تتمشي وليتي سلوقيه. عرفتي ملي تيكون السواق تتكون ريحه القليان تاع البطاطا والحوت وداك شنو، تكون عاطيه الريحة. كاين شي سوق خاصها ضاربني البرد، ما كنشمش مزيان، ولكن ريحه القلي كنشمها. كاين واحد ال bateau ليش كيبان لكم راه اللي كتركبي فيه وكيدير بك دوره تاع ساعه، يعني يدور بك هادشي كامل. لو بقيتي كاع بقيتي كتشوفي كيجيبك الدوخه. الله. خاصني نمشي، يلاه نمشي عند بنتي. اما لو بقيت هنايا عاجبني الحال وعاجبني المنظر ما غاديش نمشي حتى العشيه. بغيت نلحق العشيه وما غاديش نمشي. المهم هنا يسالي الفيديو. السلام عليكم، الله يعاونكم، تنتمنى لكم كل التوفيق، وتنتمنى داكشي اللي اي وحده كتمنى في خاطرها يا ربي الله يحققوا ليها والله يفرح جميع المسلمين والمسلمات. السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد ان شاء الله، لا بقينا في الحياه ان شاء الله. يلا بالسلامه عليكم. صراحه انا ما سخيتش نسالي معكم الفيديو، ما سخيتش نمشي من هنا، لكن كره البريغيته ديالي الصغيره كرات دور دول ماما. نمشي لعندها، كنبغي نجيبها معايا ولكن كنخاف تبرزطني منين ندخل ندير ال visite هكا، يعني كعارفين الدراري الصغار ما كيزكاوش. يعني من الحمد لله من كاينه ام راجلي يعني كنخليها معاه، هي كتبقى مرتاحه، وتا انا كنجي للبلاصه. المهم ما كتكونيش مرتاحه مخليها، ولكن كمهم كتقضي شغلك بخاطرك، صافي كتقضي شغلك وكترجعي لدارك. يعني من تكون معايا كنهز حط وتبغي كتحرك وكتبغي هادي وهادي وهادي. يعني الا بغات بحال ما ال visite دابا تعطلت في مع 15 دقيقه، اما هي ما غتبقاش زاكيه في بلاصتها ديك 15 دقيقه كامله، ولا حتى في ال passaggino يعني ما غاديش تزكى. ملي كتجي تفكري لهاد شي حوايج تقولي ما صافي معليش، اللهم تبقى مع جدها في الدار، يعني واخا تتبقى فيك الحال هكايا تقولي كون خرجتها معايا كنبقى هانيه. ايه ولكن اش غدير، ما عاد الواحد ما يدير، ماشي معايا شي حد. ام راجلي باش تجي معايا كتعيا، يعني كبيره شويه في السن، ما تقدرش تبقى ناكل، تبقى واقفه ولا شاده النوبه ولا هادي ولا هادي، يعني كتبقى في الدار مرتاحه احسن. ايه ولينا يلا الحمد لله على كل حال. يلا بسلام عليكم، ما سخيتش بكم والله. يلا بسلام عليكم، الله يعاونكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد يا ربي.